راكي قلتي دخلاء هنا في الجزائر في التمثيل، وش رايك في الاعمال اللي راهي تبث في رمضان؟ وش رايك ايضا في موجه الانتقادات اللي راهي صايرة بين الفنانين الجزائريين؟ لانك راكي تتابعي من بعيد حاليا، صح؟ راني نتابع من بعيد طبعا، واعمال تاع بلادي تقعد عزيزه عليا مهما كانت مليحة ولا ماشي مليحة، نحب نشوف اعمال بلادي. كاين اعمال يعني تستاهل نتكلم فيها، اعمال يعني تتميز ب يعني احترمت بعض القيم في مجالنا، يعني كان الاداء او الاخراج او التصوير، او فما اعمال ما نقدروش نهضروا فيها بتاتا لانه اصلا هي خطا كاداء او كشيء ثاني. انا ما نقدرش نتكلم من وجهه نظر مخرج لاني ماشي مخرجه او مدير تصوير، انا نتكلم من وجهه نظر ممثلة او فنان مؤدي. فما اعمال لممثلين ما نهضرش فيها، خطا، ما نتكلمش كاع فيها، ما نعلق، ما نكتب في فيسبوك، ما نتحدث فيها. وفما اعمال يعني واحد يعطيها. هل حاليا الانتقاد لما انا واحد ينتقدني كنت في المستوى او دون المستوى او ينتقدني، هذا راح يساعدني كممثل كفنان انه نطور من ذاتي. هذا الشخص اللي انتقدني انا نسمع له، يعني حتى لو قال، حتى لو كان الانتقاد ماشي بناء، هذا يعني انه انا حركت فيه حاجة، بما انه انتقدني لفت انتباهه، وهذا هو المغزى. بعدها بما اني انا لفت انتباهه نشوف اخطائي، نشوف وين ما كنتش مليحة ونسقم روحي. حاليا حنا كي ننتقدوا مثلا، ننتقدوا فكرة ما مثلا معينة عن مسلسل او سيت كوم او تم اعاده عمله هنا في الجزائر، ولا كان عمل في مصر او كان عمل في الولايات المتحدة الامريكية، ننتقدوا بلي هذه فكرة كانت انعملت من قبل، عندكم الحقوق. يجي واحد يقول لك انت تكرهني، انت ما تحبنيش، انت لا يا اخي، انا بما انه انتقدتك راني عطيت لك وجهه، راني عطيت لك، راك لفت انتباهي وراني اهتميت وراني تدخلت وراني فتحت نقاش، حطيت المجال باش فتحت نقاش باش انا وياك نتناقشوا. تنتقد ناس وناس تجي تقول لك انت ماشي مليح، انت خاطيك، انت ما تعرفش، انت كذا. راكي تحكي على العمل تاع طيموشه ولا فطموشه؟ انا ما نذكر حتى اسم، ما نذكر حتى اسم، يعني اتفادى الاسماء، كله باين. هذا فيما يخص النقد، لما احنا شخص زميلك يكون فنان او ممثل او نحن اهل الاختصاص، انا او زملائي اللي رانا ننتقدوا، ما راناش ننتقدوا parce que والله كيما هما راهم يقولوا parce que ما خدموش، parce que ما داروش، parce que ما عملوش. حنا اهل الاختصاص، حنا ما خدمناش في التلفزيون ولا في السينما، نخدموا في المسرح.